الله. والله يا خويا ساعة وحنا تنتسناوك. وتحمد الله مني جيتك، راه توضرت في هاد الزناقي هادو صاحبي. جايب لنا هاد القهوة هكا ومخلي القهوة ديال سمير حدانا صاحبي. وحتى القهوة سمير ولا لا باقي جلست فيها. بقاتش عاجبك القهوة؟ ما بقاش عاجبني سمير. واش عاجبك هنا؟ السربايه. هنيري جيبوا سربايه. انت مسطي ولا ما انت؟ شو القهوة كي دايرة، شو اللوان كي مباجين. حتى كيما بغاو يكونوا الوان، المهم السربايه كاينه ياك. ما بانش ليا. مشات خدمة الصباح ومشات. وي الصباح ومشات، حتى اش باغي دير هنا؟ كاين هذاك الكلاسيكو مع الثمانية. هكاك. وانت ما مالفاش لك تفرج في الكره؟ لا انا السربايه اللي غتجي تسربي في الكلاسيكو غترجع مع الثمانية. مخيرة. ها غنرجعوا اللور وغنتفرجوا. نيت انا ما راشقاش ليا على الكره. كوب. الله. والعذاب اصحيبي العذاب. ها. حتى راه كنقول لك هاد الصيف ما بغاش يدوز الله يستر، بحال طالع في عقبه. اي. شهر 7 ولد الحرام حسبت لي انا داز فيه 55 يوم بالحساب. لطيف. نقول لك وهاد الهضرة حبيبي راه كيقولوها غا المزاليط اللي ما عندوش باش يسافروا، اما الناس الدوماليين ما ساخيينش بالصيف. الكون جي كنقول لك ها اكوكو كاينه السفريات. والله يهديك، انا سمعتهم بودني قالوها في الاخبار، قال لك اسيدي المغاربة غير الربع فيهم هو اللي مدوز الصيف، هاك والربع الاخر طولان تيتسنى يدخل شهر 9 باش يمشي يلقى الدنيا خاوية. وكاين واحد الربع مسكين هذاك كيفكر عا في الدخول المدرسي، انا لله ودا احمد. ايوا والربع الاخر؟ الربع الاخر هو انا وياك اصحيبي، ما إيه. كنفكروا في حتى حاجة من هادشي اللي قلت. عليكم جاو ليا هاد الصيف هذا كل الغو بحالو بحال العيد. ويلي استغفرت الله العظيم، تيلغي هو مهرجان ديال حب الملوك ولا يأجلوه، فهمتي؟ الصيف يردوه حتى شهر 3 شهر 4 الحال بارد، فهمتي؟ ويلي. والله والدراري داخلين المدرسة تسافر غتا والمدام رخيصة القضية. تلقى مارتي الخاوي. او السعيدية تلقاها كتسافر. ايوا والشتا؟ الشتا يديوها شهر 7 وشهر 8، الوقت واقف على الماء ديك الساعة. فهمتي؟ والدراري يخرجوا من المدرسة غيلقاو الشتا والغيث، ما كاين لا تسافر لا والو، دخل تحفظ. ما عنده فين يمشي. ايوا بقى لك الربيع. الربيع انا كوني نحيدوه مرة الربيع. علاش؟ فيه غير الحساسية. كيجيب والو معاه. والخريف؟ الخريف حتى تكون مسوق ليه، كي جا كي ما جاش، داير بحال داك الكاسول ديال القسم، كي كان كي ما كانش. هو حاجة وحده باش كيعجبني هذاك الخريف. شناهي؟ كيجي فيه اللفت. هذاك المحفور. هادشي كيجي في كسكسو. ما كياكلو حتى واحد. السلام عليكم. وعليكم السلام. انت كيفاش قضيتك كنتي غتسافر هاد الايامات ما سافرتيش؟ اولي شنقول لك، انا المراة كانت باغا تمشي لهذاك بين الويدان. اي. والدراري عندي كانوا باغيين يمشيو لهذاك وادلاو. وفين ديتيهم؟ اديتهم للسطيحات. جيت تجيبها. لا السطح عندي الفوق في الدار. هنيري. جبت واحد المعلم بنى لي واحد ال carré تما، عمرتو لهم، جبت هذيك الميكه الزرقاء في الرشه. ايوا. وعمرتو لهم بالماء، وجبت سيدي واحد ال faïence ديال الرملة كبيتو لهم في السطح. الرملة لاش؟ باش يحسوا بالاجواء ديال البحر ويدخلوا في ال mood. ايه مخيرة. بقات خاصها حاجة وحده، هو نلوح لهم قشور ديال الدلاح في الرملة وكوشه في الماء. دي كوشة لاش؟ ايوا راه البحر هذا. ايه يدخلوا في ال mood. كيكون داكشي. حاجة وحده اللي ما عطاونيش عليها الرخصة. شنو؟ نلوح لهم الواد الحار في الماء، نكبوا لهم في الماء. ويلي. وي انا راه مول البيني تيطلع عندي حتى للسطح يسربي البيني. والله الا مخيرة. كنقول لك بحر privé ماشي. إيه. وهذاك الدري ولدي الكبير عندي والله سيدي لا صور داك الشيء وحطوه في هذيك بوكيس و NBAC. ناري. NBLني. اي عرفتهم. هذاك السيد ديال إيه؟ والله سيدي لا واحد القاوري ومرتو دابا راه قريب يكملوا عندي شهر. منين هادو؟ سنغال. اقول لنا السي الفاهيم، شفت حس فر ما جبتيش معنا ولادك على من الله فين طامرهم؟ ولادي صيفطهم لدكاله كيتك تا. دكاله مخيرة هذه، فين صيفطيهم؟ سيدي بوزيد واقع. لا لا. الوالدية. لا. وفين صيفطيهم؟ حد ولاد فرج. انا رياس. عند جدهم العروبية. ويلي يا ويلي فات الشمس. والله سيدي لا عيب عليك. مي. ولادك شدوا العطلة صيفطوهم على البحر اصاحبي. حتى ولادي عندهم فوبيا ديال البحر. وشكون ربى فيهم هاد الفوبيا؟ انا اللي ربيتها فيهم. ناري يا صاحبي. معاك يقرب شهر 6 والجو ديال البحر. كنبقى نجبد ليهم هذوك البرامج ديال الغريق اللي تلاح ما طلعش، اللي كلاتو شي حوته لتحت، وفي الاخر باش كنختمها ليهم الفيلم ديال تيتانيك، هذيك الاخر ديالو تتغرق هذاك ال bateau. قلت لك الدراري عندي كتجبد ليهم حس البحر بحال جبدتي ليهم عزرين. وسيدي لا باز على هاد قصوحيه القلب ديالك. وبيني وبينك حسن اخويا، وعرفتي البحر شحال فيه ديال المصاريف، راه ليهم الكراسة، راه الطبلة، راه ال parasol، ها راه الساندويشات، ها راه ديك ال pommade اللي يدهنوا الوجه مع الشمس ويقهروا امهم، قليل فريت، قليل دنجال، قليل ما عليها. اللهم العروبية قلت لك يتبعوا البهايم، يتبعوا البغل ديال جدهم، ها يربيو المناعة احسن ليهم. حسن. وانت علاش ما سافرتيش معاهم؟ لا انا طبيب مانع ليا السفر. وعلاش؟ عندي حساسية. ويلي، حساسية ديال اش؟ حساسية ديال السفر. هذا مرض جديد هذا. ايه. ايوا شنو الاعراض ديالو؟ الاعراض ديالو باينين. الا كنتي من الاعراض ديالو قال لك اسيدي الا كنتي كتشد السميك راه عندك حساسية ديال السفر، الا كنتي كاري راك عندك حساسية ديال السفر، الا كنتي مجوج، الا كنتي عندك ثلاثة الدراري والفوق، هادو كاملين اعراض ديال حساسية السفر. اما الا كانوا كيجيو عندك النساب ثلاثة المرات في السيمانة، خو المدام كياخذ حوايجك اللي على قدو، هذيك راه حاله حرجه، خاصك اسيدي الحجر الصحي والفتيح. وتنقص السكر ما امكن. والحساسيه كتعادي. والتمشى كتعادي كطلي. الله ينالو كنس. اجي يا سعد تاجي الكلاسيكو شكون غيتفرج فيه؟ ويا بعدا شكون غيورينا السربايه اللي خدامه تاع اليوم؟ عاد نلقاش عاجبك قهوة سمير؟ لا فيه 52 يوم. يعني ناري ناري. انا فين الشهر 7 حسبت ليه. انا شهر 7 والحرام حسبت ليه فيه 2. العذاب اصحيبي يا صاحبي. طلعينا ليا. والله ما ابغى نتحبس بالله. يعني ريني واحد شهر 7 والحرام راه حسبت ليه. داز فيه 55 يوم. يعني ري ندوي معاك. حتى انا بغيت نكب لهم الواد الحار في المساء ما عطاونيش الرخصة. يعني ري مخير عادي. واش؟